السامسونج تابليت الخوت ال S6، خديتها غير 100 دولار، والله ما نكذب عليكم، وبال pochette ديالها، وغير ال pochette ديالها الخوت دايرة ب 50 دولار، يعني بحال بقات ليا ب 500 درهم هاد الطابليت الخوت. اش بان لكم؟ واش كنطيح الهوته ولا لا؟ خوت، جبتكم لواحد store اللي ما عارفينوش بزاف ديال الناس في امريكا. الا عندك شي حاجة قديمة وباغا تبيعها جيبها لهم، ولا بغيتي تاخذ شي حاجة bonne occasion وما باغيش تاخذها جديده، تجي تشريها من عندهم وبثمن رخيص. هاد المكانة السامسونج 5 Pro دايرة في ال website ديال السامسونج ب 400 دولار اخوت، وانا خديتها غير ب 150 دولار وباقا جديدة كيف ما كتشوفوها. هي ما فيها لا شرطه لا في ال screen، ما فيها شرطه لا في السمطه لا والو، كما كتشوفوها هي بالكارطونه ديالها اخوت وبال chargeur ال wireless ديالها. وهاد اللابتوب الخوت ديال اللي كتشوفوا فيه i5، ها هو فيه 8 جيجا في la RAM وفيه 500 جيجا في ال disque ديرو. ال batterie ديالو باقي ناضي وباقي تبارك الله جديد، يعني ما فيه حتى شي شرطه ولا شي لعيبه. خديته ب 150 دولار اخوت، اللي هي 1500 درهم مغربيه. هذا الا بغيتي جديد راه القليلة تاخذ بواحد 400 دولار اخوت. هاد ال zoom ديال كانون الخوت اللي كتشوفوا فيه داير ب 300 دولار، والله ما نكذب عليكم، خديته غير ب 90 دولار، باقي نقي تبارك الله وباقي جديد. ها هو كما كتشوفوا ديال الكاميرا، يعني كتزومي بنادم كتجيبو حتى لعندك. شوفوا شحال فيه تبارك الله ديال ال zoom. هاد البلاصة الخوت غير ديال الكاميرات وديال ال zoom كما كتشوفوا، وهذه ديال les appareils numériques. هانتوما الخوت شوفوا الاثمنه شحال رخاص، هانتوما 20 دولار، 40 دولار. هادو هما اللي كيجيبوا صحاب l'Europe كيضربوهم لكم ب 1000 درهم. والواعره انك عندك 14 يوم ديال ال garantie وتقدر تخليها لك غير بنص الثمن. بحال دابا هادي تقدر تخليها لنا ب 200 درهم بال batterie بكل شيء، ولا ما عجبتناش من هنا ل 15 يوم نرجعوا لها وتعطينا فلوس. عندهم حتى ال PC يات الخوت كيف ما كتشوفوا وال configuration اللي بغيتي، ولكن داكشي ناضي وخدام. عندك 14 يوم ديال ال garantie، ما عجبتك شي حاجة ترجع فلوسك مضمون. دابا انا اخوتي عندي واحد المشكل في ال case ديال ال AirPods ديالي، كيف ما كتشوفوا ملي كنحلهم ما كيشعلوش. ها هما، خاصني case، خاصني ناخذهم من عندهم نشوفوا بشحال يحسبوا لي. الا دار معايا المزيان اخوت خليها لي ب 20 دولار، وحق الرب ليلة وعرفتي قلبت عليه ومدرح مدرح، داير ب 30 دولار مع 40 دولار. casque الخوت اللي كتشوفوا قدامكم باقي جديد والثمن ديالو 150 دولار، ولا بغيتي تاخذو جديد داير ب 300 دولار، يعني نص الثمن، وتقدر تعطيهم غير 1000 درهم ويبيعوه لك. وهاد الماركة راه صحاب المطر غيعرفوها. عنده الخوت les écrans ديال ال PC كيف ما كتشوفوا، اثمنه الخوت رخاص بزاف، 70 80 دولار. والواعره كما قلت لكم انك تعطيه غير نص الثمن يخلي هادشي ديال الحفير والفيسات الخوت راه موجود، والاثمنه راه 20 دولار، 30 دولار تاخذ visseuse، 40 دولار، دوك الاخرين كاع 60 دولار. داكشي المليح الخوت، DeWalt، Ryobi، الميلواكي، ها الماركات الواعرين.